اللهم إني أسألك وأتوجه إليك بنبيك نبي الرحمة محمد صلى الله عليه وآله. يا أبا القاسم، يا رسول الله، يا إمام الرحمة، يا سيدنا ومولانا، إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها اشفع لنا يا أبا الحسن، يا أمير المؤمنين، يا علي بن أبي طالب، يا حجة الله على خلقه، يا سيدنا ومولانا، إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها الغندر اشفع لنا يا فاطمة الزهراء، يا بنت محمد، يا قرة عين الرسول، يا سيدتنا ومولاتنا، إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيهة الغندر اشفي لنا يا أبا محمد، يا حسن بن علي، أيها المجتبى يا ابن رسول الله، يا حجة الله على خلقه، يا سيدنا ومولانا، إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها الغندر اشفع لنا الهی بمیرم حالا دلا بره گودی قتلگاه یا ابا عبدالله یا حسین ابن علی أيها الشهيد يا ابن رسول الله، يا حجة الله على خلقه، يا سيدنا ومولانا، إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الحسن
يا علي بن الحسين يا أبا الحسن يا علي بن الحسين يا زين العابدين يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عندك اشفع لنا يا أبا جعفر يا محمد بن علي أيها الباقر يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها اشفع لنا يا أبا عبد الله يا جعفر بن محمد أيها الصادق يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها اشفع لنا عند الله يا أبا الحسن يا موسى بن جعفر أيها الكاظم يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها اشفع لنا يا علي بن موسى أيها الرضا يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا يا أبا جعفر يا محمد بن علي
أيها التقي الجواد يا ابن رسول الله، يا حجة الله على خلقه، يا سيدنا ومولانا، إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله، وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها. الحسن يا علي يا ابن محمد، أيها الهادي النقيب يا ابن رسول الله، يا حجة الله على خلقه، يا سيدنا ومولانا، إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله، وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها. اشفع لنا يا أبا محمد، يا حسن بن علي، أيها الزكي العسكري يا ابن رسول الله، يا حجة الله على خلقه، يا سيدنا ومولانا، إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله، وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عندك. اشفع لنا يا وجيها عند الله، اشفع لنا عند الله، يا وصي الحسن والخلف الوجار، أيها القائم المنتظر المهدي يا ابن رسول الله، يا حجة الله على خلقه، يا سيدنا ومولانا، إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله، وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله، اشفع لنا عندك يا وجيها عند الله، اشفع لنا عند الله. 14 معصوم علیهم السلام رو واسطه قرار دادیم و دست توسل به ذیل عنایتشون زدیم وقت طلب حاجتیم. اللهم عجل ولیک الفرج، خدایا موانع ظهور و فرج و قیام امام زمانمون هرچه هست همین الان برطرف بفرما، همین الان با مژده ظهور و فرجش قلب نازنینش رو شاد بگردان، هممونو جز یاران و دوستان
جان خوب حضرتش قرار بده. خدایا به حق ابی عبدالله علیه السلام اسلام و مسلمین رهبر عزیز و والا مقاممون رو یاری بفرما، یاری کنندگانشون رو یاری بفرما. خدایا حوائج رهبر عزیزمون هرچه هست همین الان همه رو برآورده به خیر بگردان. در رکاب امام و رهبرمون هممونو کربلایی کن. خدایا دنیا برزخ آخرت بین ما و اهل بیت علیهم السلام جدایی مینداز. خدایا به حق ابی عبدالله علیه السلام ریشه دشمنان اسلام، ریشه اسرائیل، ریشه استکبار، ریشه آل سعودو بکن، شرشون به خودشون برگردان. خدایا به اشک چشم گریه کن آی ابی عبدالله، خصوصا امشب اونایی که تو بیابونا بارن، هر که در لباس خدمت عمدن و آگاهانه به این نظام، به این مملکت، به این رهبر خیانت میکنه ریششو بکن. خدایا ما رو دشمن شاد مگردان، مریضامونو شفا بده، مریضایی که سفارش شدن همشون عافیت عطا بفرما. شهدا، اموات، گذشتگان، ذوی الحقوق، امام راحلمون، شهدای مدافع حرم و حریم اهل بیت علیهم السلام کنار سفره احسان ابی عبدالله علیه السلام میهمان و متنعم بفرما. خدایا ما رو قدردان همه نعماتت قرار بده، ما رو قدردان نعمت جمهوری اسلامی، قدردان نعمت وجود مقام معظم رهبری، قدردان نعمت وجود علما، فقها، روحانیت قرار بده. یا سادتی و موالی انی توجهت بکم ائمتی و عدتی لیوم فقری و حاجتی الالله و توسلت بکم الالله و استشفعت بکم الالله فاشفعوا لی عند الله و استنقذونی من ذنوبی عند الله فإنكم وسيلتي إلى الله و بحبكم و بقربكم أرجو نجاة من الله فكونوا عند الله رجائي. يا سادتي يا أولياء الله صلى الله عليهم أجمعين ولعن الله أعداء الله الظالمين من الأولين والآخرين آمين رب العالمين.